أسمعها الأرض التي تحمل ذاكرتنا طفلا من وراء أسمعها الأرض التي تناديه بأصوات كثيرة تدق الذهب تسقل اللؤلؤ تسحب السمك من الماء تطلق العصافير فوق النخيل أسمعها الأرض التي تقسم نفسها إلى مساحات تسمي جهاتها بأسماء الآخرين كلما سمع الأجداد يخطون نحو البحر تعرف عليها تعرف حنينهم الأول جاءوا على أرض صحراء على أرض يحدها الماء وحفروا ذاكرتهم تاريخا كاملا أمسكته الأرض بكلتا يديها أسمعها تمرر أعيادها في رائحة البخور تمرر صيفها في رائحة البحر أسمعها أسمعها بخطواته جزيرة إثر جزيرة قرية إثر قرية يتشكل يومنا من أمكنة الانتظار يعبر الوقت وتعبر الشمس حتى نستظل بالتفاتات الأصدقاء وابتساماتهم نستظل بابتسامات العودة إلى الدار دار تجمع اليومية من اليقظة إلى الليل دار نرتب فيها اختلافاتنا تنوع وجوهنا أشكال أحلامنا نرتب ما يجمعنا القلب والبحر والذاكرة نحن الذين تحت سقف أو في ظل نخلة ألسنة مختلفة ألوان مختلفة ابتسامات
تتشتت في الملامح الكثيرة لأرض واحدة ابتسامات تتشتت في الملامح الكثيرة لأرض واحدة لكننا نسمعها لكننا نعرفها لكننا نسمعها لكننا نعرفها لكنها نحن لكننا نسمعها لكننا نعرفها لكننا نسمعها لكننا نعرفها لكنها نحن هل تسمعها؟